السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا like، واللي يحب يشترك يشترك. يعني هذا ال journaliste الله خسرها كاع. شتو واش قال على الشعب اللي يحبوا بالماضي، parce que في البالون نهضروا صراحة، الناس تحبوا في البالون. هضر قال لك الشعب هذا شغل ما يحشمش، شغل شتيمه. يعني واش دخلك تحكي على البالون؟ احكي على التكنيك، احكي mais c'est pas زعما واش دخلك في هذه؟ ماشي تجي باش شغل راك تسب indirectement في الشعب. هاي انت كي تحكي على ميسي، شغل نجم نقول لك راك تقدس فيه. تجي يعني des fois ميسي ميسي، نقول لك بلي راك تقدس فيه، parce que على بالنا راك تحكي في البالون، والناس تحب الماضي parce que تانيك في البالون. واش هضرت؟ تقدس واش هضرت؟ هذا الشعب مانيش فاهم ولازم نديروا الاذرحه. Non، ماشي هضره هذه، ماشي هضره تاع بلاطو تاع football. احكي انت على البالون، تحكيش على عفايس واحد اخرين.